ممثلين ذولا ممثلين، كل واحد راسه شلون الفرمستونه، بس اخذ من عنده حكي. رحت له ما عليك، وقفوا لي خمستهم، ماكو خمستهم وقعنا يمك ولا لك شو، روح اسمك والقسم وروح، ما عليك، اعتبر نفسك ماكو شغلتك مقضية. كذب، رحت ورجعت بس حكي، القاه مثل القندره واقف قبال القسم. ها يا بس سويت وهسه شوي هسه، ويصرف لي كذب، دق صكوك كذب. خلي زهرات حاكي. يتصلخ يتصلخ بالقسم، يتصل عنده استعداد يتصلخ ويذب ملاته وكل شيء يسوي حتى بس ارضاء سعادة السنيورة زهراء. بس اني مني حاكي على شغله، بس يصرف لي صكوك كذب. ويمي شنو هي ذولا اصلا؟ تدري لك البارحة كانوا يتاشرون وياي، وكانه يبين لك بانه رئيس التربية والتعليم والبحث العالي، وتاخذ ماجستير يمه وانت قاعد ببيتك، من كثر الصرف الحكي والكذب اللي يصرف لك اياه، والقبض هبيات كل شيء ماكو، ولا كانه تحكيت. يعني بس فارح انه يعدد لي اسماء تدريسيين، هو مو هنا المعضلة، انا اعرف اسماء تدريسيين، ترى انت ما مسوي انجاز من تعرف لي اسماء تدريسيين، ترى اسم التدريسي مكتوب على الملزمه، يعني مو فد شيء عظيم. اريد قبض، اريد حل سالفتي، ماكو، بس كذب. يعني اذا انت مو قد شكو تكذب، قول ما اعرف وعادي انا راح اعذرك، يعني بس من تكذب علي وتنعثر وتهمبل ماكو، انا بعد ما احترمك، فمنك لله وباي.